كشفت وثيقة سرية مسربة للاستخبارات الأمريكية أن المسلحين التابعين لتنظيم القاعدة في سوريا امتلكوا وصنعوا غاز السارين السام بهدف تنفيذ هجمات كيميائية ضد المدنيين في سوريا، ليضاف ذلك إلى المزيد من الأدلة على تورط هذه المجموعات في الهجوم الكيميائي الذي نفذ في 21 من آب الماضي على الغوطة بريف دمشق من أجل إلقاء المسؤولية على الحكومة السورية أمام المجتمع الدولي واستخدام التدخل العسكري الخارجي. وجاء في الوثيقة التي نشرها موقع WND الأمريكي المقرب من وزارة الدفاع البنتاغون والعائدة لمركز الاستخبارات القومي أحد أذرع الأجهزة الاستخبارية الأمريكية أنه تم اعتقال 12 عنصرا من عناصر جبهة النصرة الإرهابية المتطرفة ومصادرة عبوات من غاز السارين كانت معهم أثناء تمركزهم جنوب تركيا على الحدود مع سوريا في وقت سابق من العام الجاري، وأن هذه العبوات تم تمريرها عن طريق عناصر من جبهة النصرة على علاقة بتنظيم القاعدة في العراق ليتم إدخالها إلى سوريا فيما بعد. وأكدت الوثيقة أن الجيش الأمريكي أجرى العديد من التحقيقات وأن تقارير للعشائر من العراق أظهرت وجود 50 مؤشرا عاما يظهر قيام تنظيم القاعدة في العراق بتطوير غاز السارين لإرساله إلى سوريا، وأن النتائج الأولية حسب الوثيقة للتحقيق الذي أجرته الأمم المتحدة بشأن الهجوم الإرهابي بصاروخ كيميائي على بلدة خان العسل بحلب تشير إلى أن العصابات الإرهابية هي من نفذ هذا الهجوم. ولفت الموقع إلى أن الوثيقة تدعم كذلك ما توصل إليه خبير شؤون الإرهاب الدولي يوسف بودانسكي، والذي قال فيه إن الاكتشافات الأخيرة بشأن الهجوم الكيميائي على الغوطة في ريف دمشق تثبت أن الهجوم نفذته المجموعات المسلحة ضد مواقعها بهدف التحريض على تدخل عسكري أمريكي في سوريا، وأن المادة الكيميائية المستخدمة هي من صنع منزلي بدائي وليست من صنع جيوش. هذه الوثيقة تتلاقى في معلوماتها مع التقرير الذي نشره موقع إنفوورز الأمريكي الأسبوع الماضي والصادر عن مركز سياسة الحزبين في الولايات المتحدة من أن مسلحي تنظيم القاعدة في سوريا يهددون بشن هجمات بالأسلحة الكيميائية.